السلام، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. ما زلنا في ولاية بجاية. اليوم رانا في خراطه، خراطه هنا. طريق خراطه. voilà، في طريق خراطه. رانا في شلالات كفريده. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، تبعوا معنا حتى الاخر. alors لحقنا قارينا لتحت في ال parking، طلعنا الفوق صبناه معمر. alors عاودنا هبطنا شوية قارينا، voilà تخلصوا هكذا 10 mille يمدوا لكم ticket، ورانا طالعين نديكوفريو les cascades تاع كفريده. شاورما poulet rôti. ها. نغنى بزاف. راحوا مليح. لحقنا la cascade تاع كفريده، راهي واحد الغاشي، pourtant راهي 10 تاع الصباح، ويشوفوا الغاشي اللي كاين. ما خيرناش نهار bien، رانا بالجمعة، على بالنا بلي كاين بزاف الغاشي، mais vraiment بزاف شابه بزاف. دوك نحبطوا نضربوا دوره لتحت نوريكم كاع واش كاين. voilà هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا تاع باش تجوا تصوروا. voilà عندهم اللبسه، عندهم البرنوس، عندهم كاع هذوك القعدات kabyles، كاين هنا وكاين تحت ثاني، ويخرجوا لكم la photo تاعكم يعني direct وتدوها معاكم في cadre. voilà دوك نزيدو نحبطوا لتحت ونشوفوا. راهي واحد البرودة تجي من هاد الماء ما شاء الله. غلقوها. اللي يحب يجي هاد الصيف غير ما تجوش بالجمعة، puisque بزاف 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 الغاشي. تبان الحطة هذيك تاع مقبيلة جديدة. لا لا ها؟ كيما هاد البلاصة داروها جديدة العام اللي فات كي جيت ما كانتش، هاد العام اللي راهم خدموها mais راهي تبان شابه خير من الفوقه. فوقها بزاف الغاشي وماشي منظمين بزاف. نشوفو هنايا تعمرت هنا بالغاشيه. هنا يطيبوا. مثل تفهميني من كاين من الفوق وكاين من التحت. قد ما طحت. هيك داروا les jeux، داروا ترزاحيات للدراري. وكاين ثاني حطه ملها. هضروا منين جازو هذوك؟ لا لا شفتها منا هكذا. كنا موقفين. زيدي تكملي تلحقي الطوابل هذو. OK. هنايا الدخول بالدفع 5000 الدخلة. Alors les filles هنايا كاين الدخلة payante voilà تخلصوا 5000. ولتحت قال لك كاين des restaurants، كاين ثاني كافيتيريا، كاين طوابل هكذا على الماء، كاين ثاني les jeux للدراري. Voilà قال لك bon حنا ما دخلناش، قال لك بلاصة familiale calme et tout وبلاصه propre. Voilà لتحت. وهنا داروا activité جديدة يعلقوكم هكذا الفوق في الحبل وتحبطوا حتى لتحت دوك تشوفوا. Bon tous les cas راهم هنا la chaîne دوك تسقسيو لكم على les prix بشحال وكيفاه. Alors bon قالك تركبوا من الفوقه تروحوا هكذايا كيما هادية تشوفوا l'aller من الفوق. Voilà l'aller هكذا وال retour من تحت في 30000. شابه. هايلة. Voilà تجو لهنا هكا باش يلبسوكم هاد la tenue هادية ومن بعد تطلعوا للفوق. Alors راني لبست في la tenue هذيك ودوكا راني طالعه للفوقه. خايف ما تلقاش واش تخيل. عندي شوية برد déjà. وين نشد؟ هنا نشد هنا هنا sinon contraire شدي ال GoPro بال اساس دقيقة نطفيه la vidéo حتى نقول لك d'accord. لا معليش ومن بعد انا نكوبيها ساهل. هيا قعدي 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 تلقي الصوت تاعك ما يتقطعش. حط لي رجليك طلقي في زوج. هيا سكني l'appareil تاعك. هاي bien هاي هايلة. ماشي هكذاك نحيد ديك منا وصوري. هكذا. شدي ب la gauche زيري ب la gauche. شوفي قف كي يكون جاي يحبط من تحت. اسمع même يدك هذه. روحي ال retour. نطلقها normal هكذا. راني منا وال retour من تحت. 1 2 3. بزاف بزاف. اجت لهنا. ميرسي. اجت لهنا. اي voilà لحقنا لهنايا. دوكا باش نعاود نولي لازم نعاود نطلع للفوقه. دروا retour. منا اخويا ياك. Très bien. Allez, regarde, 5, et 1, 2, 3. هذا ما طلع. Voilà. شفتها في فيديو انا نحاول هبطوا. ما تبع. عندنا les pages ديها مدام ديها. Voilà هاوليك هنا la page انستغرام تاعهم. الله يحفظك. والله غير بزاف صرا لهم يطلعوا يهبطوا من دوكا فرض ما عيطوا لك نجيو من بعد يجيو ما يبقاوش وين. اللي يحب يجي يدير هاد l'activité راكم تسيبوها في الطلعة. Voilà تسيبوها قبل ما نلحقوا الفوقه قبل ال parking. شوفوا ال parking راهو من الفوقه يطلعوا الفوق. هنايا رانا هنايا سوا سوا في الطلعة في ال virage. كاين زوج سواء على شارع ولا على Voilà. تقدروا ديروا هكذايا ب 50000 aller-retour وهكذايا ب 30000 aller-retour. Et voilà لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله في les vidéos الجايين. ما تنساوش تدعموا اخوتكم bien sûr. واذا عجبكم الفيديو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. سلام.